العالم بسرعة؟ ولا كلام أكثر؟ عايز تطلع طلع. لا احنا مش عايزين. السلام هذه شغلة جديد. أقول المكان يحسن. لا منك برد منك تكييف اللي يقدروا لي منك الصوت. تفضل. يعني من كم يوم. تعال من المكان. لا تعال انا بروح عند المحاضر. تعال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمد الشاكرين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم. يا أخوان، في هذه الأيام نستقبل العشر الأول من الحجة، يعني بعد اليوم 27 كان من القعدة، 22 ذي القعدة، فبعد 3 أيام تقريبا سنستقبل العشر الأول من الحجة. وهذه العشر قد امتن الله تعالى على عباده بأن جعلها موسم من مواسم العطاء ومضاعفة الأجور، فإن الله سبحانه وتعالى يختار من الأوقات ما يتفضل به على عباده مضاعفة الأجور، بل إن هناك من العطاءات الربانية لو تتبعها العبد لوجد أن الله يعطيه فرصا كثيرة، ولكن تقصير العبد هو الذي يجعله لا يهتم بهذه المناسبات. هذه الفرص العظيمة يجب على العبد أن يستغلها استغلالا طيبا، لأن هذه المناسبات تذكروا حين تكلمنا عن فقه التجارة مع الله، تكلمنا عن فقه التجارة مع الله، وذكرت لكم أن من حصافة الرجل الإنسان سواء رجل أو امرأة أن يتتبع العائد من العمل فيفاضل بين الأعمال، بحيث يحاول أن يجني أكبر قدر من الأجور بأقل جهد، لأن هناك عروض من الله سبحانه وتعالى، هناك عروض. أنا لا أتكلم عن الفرائض، الفرائض ما منتهين منها، لابد أن يكون الفرائض يعني مقامة. أتكلم عن ما بعد الفرائض من حيث السنن والمباحات، فهذه يتخير العبد منها أكثرها عائدا. مثلا حينما يأتيك النبي عليه الصلاة والسلام فيقول من صلى على جنازة فله قيراط، ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. حينما سئل ما هو القيراط يا رسول الله قال أجر بقدر جبل أحد. كان جبل أحد طوله 7 كيلوات وعرضه 4 كيلو تقريبا. طيب أجر مثل هذا يا إخوان يستحق أن أحرص عليه ولا ما يستحق؟ وهذا على طول محدد أجره، يعني كاش بفضل الله تعالى وتوفيقه إذا الله تعالى تقبله. إذن هذا أمر أحرص عليه، أفضله على شيء آخر. كل الطاعات طيبة كلها مباركة، والإنسان يستطيع يعني يحاول أن لا يترك من الطاعات شيء حقيقة يعني، لكن إذا لم يجد إلا المفاضلة فليتخير ما يعود عليه بالفضل الأكبر والعائد الأكبر. هذه العشر التي شرفنا الله تعالى بأن امتن علينا بما فيها من خير، فإنها بفضل الله وكرمه ورحمته على عباده الصالحين، أن جعل لهم مواسم يستكثرون فيها من الخير والعمل الصالح. ومن هذه المواسم هذه العشر التي ستأتي بعد أيام. يقول ابن رجب رحمه الله لما كان الله سبحانه وتعالى قد وضع في نفوس المؤمنين حنينا إلى مشاهدة بيته الحرام، وليس كل أحد قادر على مشاهدته بكل عام، وفرض على المستطيع الحج مرة واحدة في عمره، جعل مواسم العشر مشتركا بين الحاج وغير الحاج. أن الحاج يعني يأتي
حجة تعلمون أنه من حج ولم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كما ولدته أمه. لكن هل هناك عمل يوازي هذا الأجر للقاعد الذي لا يستطيع؟ نعم. فجعل هذه العشر الأول من ذي الحجة. فهذه من الفرص التي يحاول العبد أن يستفيد من عطاءات ربه جل وعلا. فيقول ابن رجب: فهذه العشر ليقرب الله تعالى الأجر بين السائرين والقاعدين، فمن عجز عن الحج في عام قدر في العشر على عمل يعمله في بيته يكون أفضل من الجهاد الذي هو أفضل من الحج. إذن فضل الله تعالى على عباده عظيم. وإذا كان قد تميز من يحج فهو سيذهب إلى بيت الله الحرام في سفره يؤجر، وفي مكثه يؤجر، وفي بيت، وفي وقوفه على عرفة وغير هذا، وعمرته وحجه. فإن الله قد جعل للآخرين الذين لم يحجوا ولم يستطيعوا أجرا عظيما في مثل هذه الأيام. سئل شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله عن 10 ذي الحجة والعشر الأواخر من رمضان أيهما أفضل؟ فقال: العشر الأول من ذي الحجة أيامها أفضل، والعشر الأخيرة من رمضان لياليها أفضل. وهذا تخريج طيب. ابن عثيمين رحمه الله يقول: لما اختار الله تعالى هذه العشر؟ لأن هذه العشر تصادف فيها أمهات العبادات. فمثلا العشر الأخير، آخر عشر من رمضان يصادف فيها تنتهي برمضان، لكن العيد برا في شوال ليس فيها. هذه العشر الأول من الحجة لا فيها العيد، فهذا صادف. أيضا في هذه الأيام العشر الأول من الحجة فيها حج بيت الله الحرام وقوف بعرفة. في هذه الأيام اللي هي الأيام العشر من الحجة الصلاة المفروضة يستزيد الواحد من السنن. فيها الصيام وارد كما يقول أهل العلم، أو أظنه ابن رجب عن صيام هذه الأيام. يقول هذه الأيام، يقول ابن عباس رحمه الله رضي الله عنهما: أيام العشر. ابن حجر يقول أن الصيام فيها مستحب استحبابا شديدا. الصيام في هذه الأيام مستحب استحبابا شديدا. فهذه العشر أيضا فيها الإنفاق، فيها من ينفق على الحج، فيها من ينفق على الأضحية، وكلها جمعت أمهات العبادات. ولذلك نحرص على أن نتزود منها بما نستطيع من الطاعات. هذه الأيام فضلها عظيم، ولذلك أقسم الله تعالى بها، ولله أن يقسم بما شاء. أما العباد فليس لهم إلا أن يقسموا بالله جل وعلا، أما الله فله أن يقسم بما يشاء من مخلوقاته. فسبحانه وتعالى أقسم بالشمس، وأقسم بالقمر، وأقسم بالليل، وأقسم بما يريد سبحانه وتعالى. من بين ما أقسم به من مخلوقاته والفجر وليالي العشر، التي هي هذه العشر، عشر الأول من الحجة في أقوال أهل التفسير. يقول ابن كثير رحمه الله: المراد بها عشر ذي الحجة وليالي العشر. ابن كثير يقول المراد بها عشر ذي الحجة. وكان السلف رحمهم الله يعظمون 3 عشرات: العشر الأول من الحجة، والعشر الأخيرة من رمضان، والعشر الأول من محرم. لأن تعلمون أن الله سبحانه وتعالى قد جعل هناك أوقاتا عظمها جل وعلا. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم، منها 4 حرم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم. هذه ال4 حرم ما هي هذه ال4 يا أخوان؟ أولها رجل، هذا اللي منفرد، والباقي سد، رجل وذي
ذي القعدة وذي الحجة ومحرم. فهذه الأربعة أشهر هذه عظمها الله سبحانه وتعالى. من ما جاء في هذه العشر من الحجة، كعب يقول اختار الله الزمان وأحب الزمان إلى الله الأشهر الحرم، وأحب الأشهر الحرم إلى الله ذو الحجة، وأحب ذو الحجة إلى الله العشر الأول. انظروا كيف أن الله يعظم هذه الأيام. ولهذا حينما يأتي النبي عليه الصلاة والسلام في حديثه المتفق عليه فيقول ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه العشر، إذا كان الله يحب أن تعمل في هذه الأيام تحديد. إذا فرصة والله يا إخوان أن نضاعف الجهد، نضاعف الجهد لازم ما تدري تعود لهذه الأيام ولا تعود. فهنا يقول ابن رجب رحمه كعب عن كعب رضي الله عنه يقول اختار الله الزمان وأحب الزمان إلى الله الأشهر الحرم، وأحب الأشهر الحرم إلى الله ذو الحجة، وأحب ذو الحجة إلى الله العشر الأول. وقال تعالى ويذكر الله في أيام المعلومات. يقول ابن عباس رضي الله عنهما أيام العشر هي الأيام إيش؟ المعلومات كما جاء في تفسير ابن كثير. ويقول ابن حجر في الفتح والذي يظهر أن السبب في اختيار عشر ذي الحجة لمكان اجتماع أمهات العبادات وهي الصلاة والصيام والصدقة والحج، ولا يتأتى ذلك في غير هذه العشر. تعظيم الاسم في الأشهر الحرم. يقول تعالى عن الأشهر الحرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. يقول ابن عباس رضي الله عنهما اختص الله سبحانه وتعالى من الشهور أربعة جعلهن حرما وعظم حرماتهن وجعل الذنب فيها معظم أو أعظم والعمل الصالح والأجر أعظم، وهذا في تفسير ابن كثير. وكان السلف الصالح إذا دخل العشر أو دخلت العشر اجتهدوا اجتهادا حتى ما يكادون يقدرون عليه، يعني يبذلون قدر ما يستطيعون. وهم يعني كان عبادتهم عظيمة لله سبحانه وتعالى. يعني كان يقال يروى عن أحدهم أنه لو قيل له أنك ستموت غدا ما يجد وقت يزيد فيه عبادته، كل الأوقات ملأى بعبادته. ومع ذلك هم يجتهدون في هذه العشر. فيقول هنا سنذكر من الحرص على العمل الصالح في هذه الأيام دليل على التقوى، لأن الله تعالى يقول ذلك ومن يعظم حرمات الله أو يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. أما ما يستحب فعله في هذه الأيام فهي كل الطاعات وتستطيع أنت أدرى بما يعني يمكن أن تفعل. قد تستطيع أن تفعل شيء أنا لا أستطيع. المهم أن يكون هذا العمل مشروع، أن يكون العمل مشروع، ما يكون إيش مبتدع أو يكون استحزان عقل ورأي وفكر دون أن يكون له أصل في الشرع. من أول ما يستحب في هذه الأيام العشر أداء الحج والعمرة، وهو أفضل ما يعمل، ويدل على فضله عدة أحاديث. منها قال النبي عليه الصلاة والسلام العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. مما يعمل في هذه الأيام صيام هذه الأيام، سواء الحاج أو غير الحاج. اللي يعني بيحج ممكن يصوم إلى قبل التاسع ولا يصوم التاسع، لأن النبي عليه الصلاة والسلام لم يصوم اليوم التاسع لما وقف على عرفة كان مفطرا. أما من لم يحج فيستحب له صيام اليوم التاسع بالتحديد. فصيام هذه الأيام أو ما تيسر منها. يقول الإمام النووي أنه مستحب استحبابا شديدا. استحباب صيام العشر يوم الحجة استحبابا شديدا كما يقول النووي رحمه الله. ولا شك أن الصيام من أفضل الأعمال، وهو ما اصطفاه الله تعالى لنفسه كما جاء في الحديث القدسي والصوم لي إلا الصوم وإنه لي وأنا أجزي به. إنه ترك شهوته وطعمه وشربه من أجلي. وسئل النبي عليه الصلاة والسلام عن فضل صيام يوم عرفة فقال يكفر السنة الماضية والباقية. وهذا الحديث رواه مسلم. لكن من كان في عرفة أي حاجا فإنه لا يستحب له الصيام، لأن النبي عليه الصلاة والسلام وقف بعرفة مفطرا. العمل الثالث ممكن يقوم به العبد كثرة الأعمال الصالحة من نوافل العبادات كالصلاة والزكاة والصدقة والجهاد ومساعدة المحتاجين والتفريج عن المعسرين وقراءة القرآن الكريم والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وبر الوالدين والإحسان إلى الجيران وصلة الأرحام ونحو ذلك. حينما نقول الجهاد أيضا الواحد
ما نستطيع نجاهد بأنفسنا فنجاهد بأموالنا، والمجال مفتوح اليوم لإخوان المجاهدين في كل مكان ممن يرفعون راية لا إله إلا الله محمد رسول الله على يعني منح أهل السنة والجماعة. فكل هذه الأعمال تضاعف في هذه العشر الأول من الحجة. كذلك التسبيح والتكبير والتهليل والتحميد أحيانا في أعمال يا إخوان ما تحتاج إلى جهد والله ولا مال ولا شيء، خاصة الأمور هذه التعبدية في عبادة التسبيح والتكبير والتهليل والتحميد، لقول النبي عليه الصلاة والسلام فأكثروا فيهن من التسبيح والتكبير والتحميد والتهليل. في هذه العشر كما قال عليه الصلاة والسلام فأكثروا فيهن من التسبيح والتكبير والتحميد والتهليل. ويقول البخاري كان ابن عمر وأبو هريرة رضي الله عنهما يخرجان إلى السوق في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما، كما كان بعض السلف يخرج في ليلة عيد الفطر أيضا يكبر يطبق قول الله تعالى وتكبروا العدة وتكبروا الله على ما هداكم. أيضا في عشر ذي الحجة من الحجة كان بعض الصحابة كابن عمر وأبو هريرة يخرجان إلى السوق في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. وكان أمير المؤمنين عمر بن الخطاب في خيمته في منى وهو حاج يكبر فيسمعه من حوله يكبرون ويكبر الناس حتى ترتج من التكبير. والمفروض نحيي هذه السنة، خاصة سنة التكبير يا إخوان، يعني ليست ظاهرة الآن بحيث أنه كما كان في السابق، فيجب أن تحيا هذه السنة، سنة التكبير والجهر بها. حتى يا إخوان يعني في عدد شيء يذكر، احنا الآن في الصلاة بعد الصلاة ما نسمع من يرفع صوته بالاستغفار سبحان الله والحمد لله ولا ما نسمع. بينما النبي عليه الصلاة والسلام في عهده كان يسمع حصل تقول الصحابية كنا لا نعرف انتهاء الصلاة إلا حينما نسمع جهر الصحابة إيش بالتسبيح، فكان يسبحون بصوت عالي. احنا حين يستنكر على الوحي، الأصل ترى يا إخوان أن يرفع الصوت بالتكبير بالاستغفار بعد الصلوات. فإذا تحيا هذه السنة. أيضا تشرع في هذه الأيام الأضحية في يوم النحر، وهو أول أيام العيد وأيام التشريق الثلاثة، وهي أيام العيد الثلاثة الباقية، لما ثبت عن النبي عليه الصلاة والسلام قال كل أيام التشريق ذبح. وهي سنة أبينا إبراهيم حين فدى الله إسماعيل الذبيح بذبح عظيم. وقد ثبت أن النبي عليه الصلاة والسلام ضحى بكبشين أملحين يقرنين ذبحهما بيده وسمى وكبر ووضع رجله على صفاحهما. كذلك من الأعمال التي يعني يحط عليها الشارع إذا رأيتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظافره، وفي رواية فلا يأخذ من شعره ولا أظافره حتى يضحي. فإذا نويت الأضحية أثناء العشر أمسك عن ذلك، ولو أنك قد فات من هذه الأيام ما فات فلا بأس عليك. وإنما حينما تنوي أن تضحي وأنت للسبحات فتمسك عن أظافرك وشعرك حينما يعني تنوي هذه الشعيرة. ولعل من الحكم في هذا النهي أن المضحي لما شارك الحاج في بعض أعمال النسك وهو التقرب إلى الله تعالى بذبح القربان، شارك في بعض خصائص الإحرام من الإمساك عن الشعر ونحوه حتى يشعر كأنه إيش من أهل الحج. الحاج ما يعني عليه محظورات الإحرام، فالمضحي أيضا يمسك حتى يعني يشارك من حج في هذه المحظورات، فلا يأخذ من شعره حتى يعيش الجو الإيماني الذي يعيشه في أيام العشر الأول من الحجة. فأقول هذه يا إخوان هذه فرصة لنتصيد العائد الأكبر. فإذا كان الله تعالى يقول النبي صلى الله عليه وسلم يقول ليس من أيام العمل فيها أحب إلى الله من هذه العشر، فلنكن ممن يعني يجيب حب الله لهذه الأيام ويستفيد من ما أعطاه الله تعالى من أجر. أسأل الله تعالى أن يجعلنا من الموفقين لذلك، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.